هو السعادة. على الدخلة الباب ديال المزاريط اش كتلقانا معلقين فيه؟ خميسه. كيقول لك خمسة وخميس عين بنادم خايبة، حتى عين بنادم مش عندها ما تشوف عندنا. واش العين كتشد في العين؟ عين بنادم تدخل عندنا للدار تلقانا مخرجين عينينا دايريناه، خاصنا معامل. كتدخل على اليمين ديالك شنو كتلقى؟ جريدة، مساحة خضراء، حتى هي طالعه بوالو. كاس ديال الماء زارعه فيه الويده بطاطا حلوة دايرها طالقه عروق. كتفوت جريدة كتدخل البيت فيه سداري وتلفازه، التلفازه ما كتزاد ما كتنقص الصوت، لا بغيتي تنقص منها خاصك تطفيها. فوق منها كتلقى التصويره ديال الوالد كيحطها في راس الشهر ملي كيكون مخلص، كيتقاداو ليه فلوس كتحيد الوالدة وكدير تصويرتها. عندي خويا عنده 5 سنين ولكن تبارك الله موهبة من صغره، مقاول كيدير تربيه النمل، مربي لينا النمل في الدار. النهار كامل هو كيحط لهم طريفات ديال السكر وبارك على الوالدة، ماما والله تدخلوها بالله والله تدخلوها. الوالد بارك عليه وتدوز فرق عليك السكر يدير 260 القالب، ولا ما تخافش بابا ما كنعطيهمش القالب كنعطيهم ديال الباكيه. ديك النهار دخلت للدار على غفلة لقيتو شاد نملة وكيصبغ فيها. قلت لي اش كدير؟ قال لي كنعلم فيهم كيتغالطوا ليا مع النمل ديال ايمان بنت جيراننا. الوالد فاش كيبغي يخلق لنا السعادة في الدار كيخدم لنا الخيط الابيض، كيبدا علينا ها انتم ولادي الفلوس راه ماشي هي كل شيء، شوفوا الناس عندهم فلوس عندهم الديور عندهم الطوموبيلات وكيقلبوا على باهم. قلت لي الوالد جيب لينا الفلوس وسير توضر الله ينعلي قلب عليك. شوفوا دابا غير البورجوازي فاش كيبغي يضحك مع ولده كيقول لي نوفل غتخرج قدام الفيلا غتلقى واحد المفاجأة. كيخرج كيلقى ال quatre-quatre كبيرة ديال باباه، كيلقى حداها quatre-quatre صغيرة بلاصة ال matricule كاتب لي فيها نوفل. مزارات فاش كيبغي يضحك معاك باك. ياسين اجي نقول لك، اجي تعالى تعالى نقول تعالى. الشتا ماشي ولدنا لقيناك في الزبالة.